هذا الجمس مستاجره 17 يوم، امريكا 2015 جديد. هذيته 17 يوم ب1300 ريال تقريبا، شاشة وكاميرا وتسخين تبريد مراتب. وهذا البيت ماخذه يا طويل العمر يوميته $55، يعني اقل من 200 ريال. وش لك ارخص من شقق البهجة. هذا الحي اللي انا ساكن به، طبعا complex مسكر. شوف يا ابو زيد، تقول لي وين تبي لامريكا؟ حياك امريكا ارخص من القصيم. رح تمشي واستانس وانبسط. ها الجاية انا وياك ان شاء الله.